السلام عليكم، معكم كويلي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذه النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. قبل ما نبدأ قصتنا اليوم حاب أقول لكم عن مسابقة سويتها، فكرتها حلوة وجديدة. المسابقة فيها 3 جوائز وراح تستمر ل3 أسابيع ابتداء من اليوم. السحب على الجائزة الأولى راح يصير الأسبوع الجاي. الجائزة الأولى هي آيفون 13 برو، والجائزة الثانية بلاي ستيشن 5، والجائزة الثالثة هي عبارة عن 3 كتب من كتابي ل3 فائزين. الشروط جدا بسيطة، تدخل على الانستغرامي وتحصل هذا البوست، فقط تسوي منشن ل3 أشخاص ولايك على الصورة، ولازم تكون ضايفني. يعني حرام انك تطلع بالسحب انك فايز واخر شيء مو ضايفني او مو مسوي هالشروط هذه. وركزوا معاي، ال3 منشنات ما يكون فيها مشاهير، المنشنات لاكونتات مو معروفة، اصدقائك، اهلك، اي احد، بس ما يكون مشهور. فبس هذه الشروط. السحب على الجائزة الاولى اللي هي الايفون راح يكون الاسبوع الجاي، بعدها نبدا مسابقة البلاي ستيشن 5 والسحب عليها راح يكون بعدها باسبوع، واخيرا الجائزة الاخيرة اللي هي الكتب راح تكون نفس الطريقة بالضبط. انزين، شنو الشيء الجديد اللي سويته؟ الشيء الجديد اللي سويته انك لما تفوز بالايفون انا ما راح ادز لك الايفون، راح ادز لك المبلغ مال الايفون. يعني ببلدك الايفون هذا كم سعره راح ارسل لك المبلغ ماله، وانت بهالطريقه راح تختار اذا تشتري الايفون او انت مقرر انك تشتري شيء ثاني بالمبلغ نفسه، هذا الشيء يرجع لك. فعشان ما اتحكم بالفايز شنو انا راح اجيب له، فقط ارسل له قيمه الشيء هذا وهو يتحكم بالفلوس شنو يسوي فيها. وكذلك على البلاي ستيشن 5 نفس الموضوع. فبس لا تنسون تشاركون بالمسابقه، حتى لو ما تتوقع انك فايز شارك، يمكن يكون من حظك. انستغرامي موجود على الشاشه والرابط ماله موجود تحت بالدسكربشن. فبس الحين خلونا ندخل بقصه اليوم. قصة اليوم تتكلم عن مجرم خطير، خطره ما يكمن في جرائمه وإنما بسبب ذكائه العالي، وهذا أسوأ شيء ممكن يمر على الشرطة، مجرم وذكي. قالوا عنه في أحد التقارير حتى هوليوود ما تكتب نصوص معقدة بهالدرجة. بدون ما نطول مقدمة خلونا على طول ندخل بالأحداث، بس قبل ما نبدأ بالأحداث خلونا نشوف الانترو الجديد اللي سويته، ولازم أسمع آراءكم بالانترو الجديد. تبدأ قصتنا سنة 2016 تحديداً في أغسطس، لما تلقت شرطة ميزوري مكالمة من امرأة 50. هالمرة تقول إن في حرامي اقتحم بيتها ومعاه سكين، ويهددها بإنها تاخذه معاها البنك وتعطيه فلوس شخص آخر اسمه روس. وبعد لحظات سمعوا الشرطة إطلاق نار 5 طلقات. 911, what's your emergency? Hey, hello, there's someone breaking in my house. Help! What's the address you're at? No! Your wife? No, I'm not getting in the car with you. No. What's your address? Get out! Get out! Get out! Help! What's the address you're at? Help! Help! Somebody break from me. No! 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 Hello? Help! Help! Ma'am, can you hear me? Help! What? We cut the recording off right there because in the next second you could hear 5 gunshots ring out in succession. منو روس؟ وشنو صار بهذاك اليوم؟ خلونا نرجع مع بعض بالزمن ونتعرف على روس. روس فاريا هو أحد سكان ولاية ميزوري، كان معروف عنه إنه رجال طيب وناجح في شغله ويحب السفر ويحب الحياة، وأكثر شيء يميزه هو إنه رغم انشغاله كان يلتقي بوالدته على العشاء على الأقل مرة بالأسبوع. وفي يناير من سنة 2000 التقى روس بحب حياته اللي هي بيتسي فاريا، وهني قرروا إنهم يتزوجون بعد فترة بسيطة من تعارفهم. بيتسي هم كانت إنسانة محبوبة بين أهلها وأصدقائها، وكانت متزوجة من قبل وعندها طفلتين. روس كان يعتبر بنات بيتسي بأنهم بناته وكان يعاملهم أحسن معاملة. بعد زواجهم قررت بيتسي إنها تشتغل في شركة تأمينات، وبهالمكان كونت صداقات كثيرة، وهي أساساً بطبيعتها كانت اجتماعية. استمرت حياتهم للأفضل وكل شيء كان بخير إلى أن جاء شهر يناير من 2011، وهني اكتشفت بيتسي أصعب خبر بحياتها، واللي هو إنها مصابة بالسرطان.
يكافينا ويكافيكم شره. بدأت نفسية بيتسي تتعب، لكن أهلها وأصدقائها كانوا دائما معاها ويحاولون أنهم يرفعون معنوياتها ويخففون عنها. بعدها قرر زوجها أنهم ينتقلون لبيت ثاني بمدينة صغيرة بنفس الولاية علشان يرفع من معنوياتها وتتغير نفسيتها للأحسن. ولكن للأسف بعد فترة من انتقالهم عرفت بيتسي أن المرض انتشر بكل جسمها وإنه ما بقى عندها وقت كثير بالحياة، نهايتها جدا قربت. كان الخبر مؤلم، وهني قررت إنها ترجع لبيتها القديم عشان تكون قريبة أكثر من أمها وعائلتها، تبي تقضي أكثر وقت تقدر عليه وهي معاهم. وخلال هالفترة كانت بيتسي تحتفل آخر كل أسبوع وتطلع مع صديقاتها المقربات، كانت بس تبي تستمتع بأيامها الأخيرة بأي شكل من الأشكال، إلى أن جاء اليوم اللي تغير فيه كل شيء. في يوم 27 من ديسمبر كان تحديدا يوم الثلاثاء، وبهاليوم متعود روس انه يتجمع فيه مع اصدقائه في بيت واحد منهم ويلعبون بلاي ستيشن او يطالعون فيلم. وفي نفس هاليوم كان روس متفق مع امه انه راح يتعشى عندها، لكن بسبب ضيق الوقت قرر انه يأجل العشاء ليوم ثاني ويقضي طول الليله هذه مع اصدقائه. بهذاك اليوم طلع روس من البيت العصر ورجع الساعه 49 دقيقه مساء، وهني صارت مكالمته المرعبه مع الشرطه. She's on the floor. Oh my God. Okay, just take a couple deep breaths for me. كانت بيتسي طايحة بالأرض، ونفس ما سمعنا بالمكالمة روس قال للشرطة إن بيتسي اغتالت نفسها. بعد دقائق حضرت الشرطة كلها لموقع الجريمة. كان روس منهار ويبكي بشكل هستيري وبيتسي جنبه على الأرض، والشيء اللي قدرت الشرطة أنها تستنتجه من النظرة الأولى هو أن بيتسي انقتلت ما انتحرت. كانت بيتسي مطعونة ب55 طعنة في مناطق متفرقة بجسمها، واللي اتضح للشرطة أن القاتل كان مستهدف بيتسي، ما كانت جريمة عادية. الطب الشرعي أثبت أن بيتسي انقتلت قبل أكثر من ساعة من مكالمة روس، يعني قبل لا روس يتصل بالشرطة بساعة بيتسي كانت مقتولة. وهني سحبوا روس إلى مركز الشرطة كأول مشتبه به في الجريمة. كان شيء غريب أن روس يقول للشرطة أن بيتسي انتحرت. هل هي سذاجة أو أنه يحاول يبعد التهمة عنه؟ لأن مثل ما قلنا كان واضح جدا أن بيتسي مقتولة، 55 طعنة، ابدا مو انتحار. الغبي راح يفهم انه مو انتحار، فشلون روس قال حق الشرطه انها انتحرت؟ فهالشيء حط اول علامه استفهام على روس. في شيء ثاني لاحظته الشرطه، واللي هو انه بهالمواقف من المفترض ان الزوج يضم زوجته لانها ميته او يحاول ينقذها، لان هذا تقريبا يعتبر التصرف الطبيعي. ما حد راح يفكر ان بصماتي راح تكون عليه او الدي ان اي مالي راح يكون عليها. بهذا الوقت من الصدمه ممكن يضمها، ممكن يحاول انه يساعدها، يحاول انه ينقذها، او على الاقل يتاكد انها ماتت او لا. ابدا ما راح يفكر بسالفه البصمات او غيرها. لكن روس ابدا ما قرب من بيتسي نهائيا، ما لمسها، كان بعيد عنها طول الوقت حتى هو يكلم الشرطه. فاذا كان روس بريء ليش يبعد ويخاف ان بصماتها تكون موجوده عليها؟ روس اثناء التحقيق حسب وصف الشرطه كان مريب، كان يبكي بشكل مبالغ فيه احيانا، ومرات يهدأ بشكل مخيف كانه ابدا مو هذا الشخص اللي مساعد يبكي منهار. بس يقولون انه كان بعز انهياره دموعه كانت قليله، وكل اللي كان يقوله انا ما قتلتها، انا ما سويت هالشيء، انا مو مذنب. No, I did not. I wasn't even there. You were there. No, I found her like that when I came home. I did not do this. She has no reason to be scared of me. She's never been scared of me. The fact of the matter is, at the sloppy crime scene, there's blood on your clothes, in your residence, in your bedroom. I didn't even go to my bedroom. Moved ass over 25 times. Oh my God. قال روس ان انا اعتقدت انها انتحرت لان كان عندها افكار انتحاريه بسبب مرضها، وكانت دائما تفكر انها تنتحر، وكذا مره حاولت انها تنتحر من قبل وجرحت معصمها بالسكين. للاسف الشرطه ما قدرت تلقى اي دلائل في مسرح الجريمه، ما في بصمات، ما في اشياء مسروقه، والسكين اللي استخدمت في الجريمه اللي هي سلاح الجريمه كانت سكين المطبخ. هني بدت الشرطه انها توسع دائره التحقيق مع اصدقاء بيتسي واهلها. قالت ام بيتسي اللي هي اساسا ساكنه ببيت قريب من بيت بيتسي ان بيتسي بهذاك اليوم كانت عندها العصر وراحت المستشفى علشان تاخذ جلسه الكيماوي، وكانت معاها جليسه الاطفال اللي كانت حيل مقربه من بيتسي. وكانت بيتسي متفقه مع روس زوجها
انه هو اللي راح يرجعها البيت، ولكن لسبب ما ارسلت بيتسي لروس انه ما يجي ياخذها، وان صديقتها بام هي اللي راح ترجعها البيت هالمره. خلونا مع بعض نتعرف على بام. بام بالواقع اسمها باميلا هوب، بس راح نختصره بام اسهل. بام تعرفت على بيتسي اثناء عملها في شركه التامينات، مثل ما قلت لكم بيتسي كانت تشتغل بشركه تامينات، فبام هم كذلك كانت تشتغل بهالشركه، فهني تعرفوا على بعض. وبحسب كلام روس كانت بام امراه لطيفه ومن اقرب صديقات بيتسي. لما عرفت عن مرضها حاولت انها تتقرب من بيتسي اكثر وتكون معها طول الوقت وتطمن عليها. هني الشرطه استدعت بام وبدت بام تتكلم عن اللي صار بهذاك اليوم، بحكم انها اخر شخص شاف بيتسي حيه. قعدت بام تبكي، وبعد ما هدأت قالت حق الشرطه ان انا كنت ابي اروح مع بيتسي للمستشفى، لكن عرفت من امها ان بيتسي راحت مع شخص ثاني اللي هي جليسه الاطفال. فهني قررت ان انا اروح لها المستشفى علشان ارجعها البيت. وقالت ان انا لما رجعتها البيت الساعه 7 مساء، وكان البيت مظلم ومخيف. فتكمل كلامها بام وتقول ان بيتسي قالت لي ان ما عندها مفاتيح البيت، وان روس ترك لها باب البيت مفتوح قبل ما يروح حق اصدقائه. وهني خافت بام انها تترك بيتسي بروحها بالبيت بدون مفاتيح، فتقول قعدت معاها ربع ساعة وبعدها رجعت بيتي. وتقول انا بطريقي رايحة للبيت ارسلت رسالة لبيتسي بس ما ردت علي. وهني زاد خوفي عليها. بعدها ارسلت لي ام بيتسي، وصارت الام تتصل على بيتسي بيتسي ما ترد. لكن ام بيتسي تقول انا ما حسيت بالقلق، لان من الطبيعي بيتسي تحتاج وقت للنوم بعد جلسة الكيماوي وبعد يومها الطويل. الشرطة سألت بام عن سبب دخولها البيت مع بيتسي، فقالت بام بيتسي هي اللي عرضت علي اني ادخل معاها البيت واقعد معاها بالصالة. بعدها بام غيرت كلامها واقوالها وقالت ان بيتسي طلبت مني اني ادخل معاها غرفة النوم علشان توريني مجوهراتها، وللمرة الثالثة غيرت بكلامها واقوالها وقالت انها ما دخلت البيت اصلا. من الواضح انها كانت حيل مرتبكه وتحاول انها تتذكر شو اللي صار بالضبط. تخبط اقوالها خلى الشرطه تقرر انها تعرضها لجهاز كاشف الكذب، بس اللي صار ان الطبيب بام تدخل وكتب تقرير انه ما ينفع انها تخضع لجهاز كاشف الكذب، لان بام عندها اصابات براسها وان ذاكرتها مشوشه، ومو من العدل انه يتم استجوابها بهالطريقه. وبالفعل تم اعفائها من هذا الاختبار واستمروا التحقيق معاها. وبعد ما سالوها الشرطه عن روس اكتشفوا الشرطه معلومات صادمه. قالت بام ان علاقة بيتسي وروس ابدا ما كانت مثالية نفس ما بعض الناس يظنون. بيتسي كانت دائما تشتكي من روس لانه كان يعاملها اسوأ معاملة. انه قبل وفاتها بحوالي اسبوع بيتسي ارسلت لها ايميل تقول فيه انها تهاوشت مع روس وحاول انه يخنقها بالمخدة، وهو يحاول انه يخنقها بالمخدة كان يقول لها ابيك تشوفين شكل الموت شلون راح يكون. وهم بعد قالت بام ان بيتسي كانت حيل تخاف من روس، وان روس كان دائما يقول حق بيتسي ويكرر هالكلمه دائما انه راح يكسب الكثير من الاموال بعد ما تموت. فعشان كذي بيتسي كانت تقول حق بام ان انا لازم اغير التامين الخاص فيني واحطه باسم شخص ثاني، وما في احسن منك انت يا بام ان احطه باسمك لان انت حيل مقربه مني علشان اضمن حق بناتي، لان التامين اذا راح حق روس بناتي راح يضيعون، فانا بحول التامين عليك عشان اضمن حق بناتي. المهم هني الشرطه فتشوا ايميل بام لكن ما حصلوا اي رساله بينها وبين بيتسي. كانت بام تحاول قد ما تقدر انها تلقى هالايميل، متاكده ان الايميل هذا مكتوب، وتحاول انها تحارب ذاكرتها الضعيفه. وبالنهايه قالت لهم فتشوا لابتوب بيتسي اكيد راح تلقون ايميل موجود. وبالفعل الشرطه بعد ما فتشوا لابتوب بيتسي وصلوا اخيرا للرساله، لكن الرساله كانت حيل غريبه. الرساله كانت مكتوبه ببرنامج وورد بخط 97 سوفت وير، واللي اساسا ما كان موجود بالاصدار اللي بجهاز بيتسي. تخيلوا هذا الخط اللي هو 97 سوفت وير، جهاز بيتسي يعتبر أقدم من هذا الإصدار فما كان موجود فيه، غير أنها كانت الوثيقة الوحيدة في البرنامج. وهالشيء شكك الشرطة بأن الكلام اللي مكتوب بهالرسالة تم نقله من جهاز آخر، يعني جهاز إصداره جديد تم كتابة هذا الكلام ونقل هذا الكلام إلى جهاز بيتسي القديم اللي أساساً مو موجود فيه هذا الخط. شوفوا شلون ملاحظات الشرطة كانت دقيقة حتى على الخط. تأكدت الشرطة أن فعلاً بيتسي كتبت كل أموالها باسم بام قبل وفاتها ب5 أيام. وهني وجه لها أحد المحققين التهمة وقال لها أنت اللي قتلتي صديقتك علشان فلوسها. فهني ردت عليه بام وقالت له لو كنت فعلا أنا أحتاج المال كان قتلت زوجي أو أمي، اثنينهم أغنياء وفي عندي الكثير من العائلات الغنية حولي، ليش ممكن أطمع بصديقتي المقربة؟ هي استأمنتني على أموالها، والكثير من أصدقائها شهدوا فعلا أنها كانت تشتكي من روس وتقول أنه كان يضيع فلوسه وأنه شخص غير مسؤول. وهني ترجع أصابع الاتهام كلها على روس مرة أخرى.
خلونا مع بعض نرجع ليوم الحادثة وخلونا نركز ونتبع تحركات روس. في البداية روس طلع من بيتهم الساعة 5 مساء، كان متوجه لبيت أصدقائه، وهو بالطريق لأصدقائه وقف سيارته وعبى بنزين، وبعدها مر على السوبر ماركت علشان يشتري سجاير، وبعدها وقف مرة ثانية عشان يشتري أكل للكلب ماله عزكم الله، وأخيرا وصل لبيت أصدقائه. انزين بعدها قعد روس مع أصدقائه وقرر انه يرجع البيت الساعة 9 مساء، وهو بطريقه رايح للبيت يعني بعد مرور 10 دقائق تقريبا من خروجه من بيت اصدقائه وقف عند مطعم علشان يشتري اكل، مع العلم ان كل تحركاته كانت مصوره كاميرات المراقبه. يعني هذه التحركات اللي قاعد اقول لكم اياها هذا مو كلام منه هو، الشرطه ما قاعد تاخذ كلامه، الشرطه قاعد تشوف تحركاته بكاميرات المراقبه اللي بالاماكن الموجوده. المهم في تمام الساعه 49 دقيقه مساء صارت مكالمته مع الشرطه اللي شغلت لكم اياها من ساعه، لما قاعد يبلغهم ان زوجته انتحرت. تحركات روز كانت بصالحه وتثبت عدم وجوده في موقع الجريمة، إلى أن وصلت الشرطة لدليل جدا قوي، واللي هو أن حصلوا حذاء روس في خزانة الملابس وعليه دم بيتسي. واستنادا لهذا الدليل ولأقوال بام وأن روس هو المشتبه الوحيد بهالجريمة، حكم القاضي بأن روس تعمد أنه يروح كل هالأماكن وهو يدري أن فيها كاميرات مراقبة علشان يثبت حجة غيابه عن موقع الجريمة، لكنه نسى أن في فترة ما كان معروف مكانه فيها، واللي هي نفس الفترة اللي انقتلت فيها بيتسي. وأخيرا تم عرض روس على جهاز كاشف الكذب، والنتيجة هي أن روس فشل بالاختبار. في نوفمبر من عام 2013 تم الحكم على روس بالسجن المؤبد بدون إفراج مشروط. وبالنسبة لأموال تأمين بيتسي قالت بام للمحكمة أنا ما أقدر أصرفها على بناتها في الوقت الحالي بسبب وفاة أمها، فهي حيل منشغلة وحيل حزينة على وفاة أمها. بام توفت قبل محاكمة روس بشهر تقريبا. روس بالمحكمة ما اعترف بالجريمة وقرر أنه يغير محامية ويعين محامي جديد اسمه جول شوارتز. جول بدأ يراجع القضية من البداية وطلب من الشرطة كل مقابلات التحقيق مع روس وكل مقابلات التحقيق مع بام. دخول المحامي جول بالقصة قلب القضية فوق تحت وغير كل مجريات القضية، وراح نسمع القصة من منظورها الصحيح. يعني كل اللي طاف هذه مو القصة أساساً، القصة واللي حصل حق بيتسي بالضبط راح نعرفها الحين. جول كان يتساءل عن تجاهل الشرطة لحجة غياب روس القوية، وكذلك الشرطة تجاهلوا شهادة أصدقائه إنه كان معاهم بهالليلة. ليش 4 أشخاص يتآمرون مع شخص لقتل زوجته المريضة اللي أصلا راح تموت بعد كم شهر؟ شنو يستفيدون من وقفتهم معاه؟ غير هذا الحسابات تقول روس عنده فقط 9 دقائق إنه ينفذ هذه الجريمة كلها، لأن الجريمة صارت قبل مكالمته بساعة، وبهالوقت الضيق روس ما يمدي يرجع البيت ويطعن بيتسي 55 طعنة وينظف نفسه كل هذا ب9 دقائق، مستحيل، الوقت أبدا ما راح يسعفه. والشيء اللي يثبت براءته من وجهة نظر جول المحامي هو أن اللبس اللي كان لابسه روس وطلع فيه لأصحابه هو نفسه اللي تم استجوابه فيه، وما كان عليه أي أثار دم، يعني ما غير الملابس. لنفترض أن هذه الملابس اللي كان طالع فيها مع أصدقائه رجع البيت بعدين ذبح بيتسي راح يكون فيه دم، فيحتاج أنه يغير ملابسه، وبالتحقيق راح يبين أنه غير ملابسه. لكن روس ما كان مغير ملابسه هي ما غيرها أبدا وما كان عليها أي آثار دم. جول كان متأكد 100% من براءة روس من هالجريمة، وإن في جزء مفقود بالقضية، وإن حذاء اللي كان موجود بخزانة الملابس اللي كان عليها دم بيتسي واللي هو يعتبر أقوى دليل ضده، احتمال كبير يكون القاتل تعمد يسوي الحركة هذه علشان يلبس التهمة. وكذلك المحامي جول قدم اعتراض على اختبار كاشف الكذب لروس، لأن بهذاك اليوم روس كان مواصل 32 ساعة ومدخن حشيش وكان في حالة جدا سيئة بعد استجوابه لساعات، فمن الطبيعي انه يفشل بالاختبار. وهم بعد جول اعترض على عدم خضوع بام لاختبار كاشف الكذب، وقال جول جملة مهمة جدا، قال حتى لو كانت بام مصابة في راسها لا يوجد شيء في الواقع يمنع من قول الحقيقة. على حد علمي لا يوجد أي شيء من شأنه أن يحد منها. من الغير عادل هروب بام من اختبار كاشف الكذب بحجة إصابتها برأسها. في فبراير من سنة 2015 محامي روس اللي هو جول قدم استئناف لإعادة النظر بقضية روس، وتمت إعادة المحاكمة. وهني تظهر لنا بام مرة أخرى وتقول إنها تذكرت معلومات مهمة. قالت بام للشرطة إنها تذكرت إن بيوم مقتل بيتسي بعد ما وصلتها للبيت شافت شخصين
كانوا واقفين قريب من البيت. واحد منهم شافته من ظهره وكان شعره أسود وبالضبط نفس هيئة روس. تقول إنها تذكرت هالمعلومة فجأة بسبب إصابتها اللي براسها، يعني قبل ما كانت متذكرتها عشان موضوع الإصابة، بس الحين تذكرتها. سبحان الله، بعد 4 سنوات تذكرتها، لما جابوها للمحاكمة تذكرت. لكن بام فشلت في توريط روس مرة ثانية، وفي نوفمبر من نفس السنة تم إطلاق سراح روس وإثبات براءته بعد مرور أقل من سنة على إطلاق سراحه. وفي شهر أغسطس من سنة 2016 تلقت الشرطة مكالمة من بام وهي تصرخ وتقول إن في حرامي داش بيتها ويهددها بالسكين، وهالحرامي طلب منها إنها تروح معاه للبنك عشان تسحب أموال روس، ويبي أموال روس اللي هي تأمين بيتسي اللي تحولت لبام. وهي على الخط مع الشرطة أطلقت على هذا الشخص 5 طلقات نارية من مسدسها. طبعا هذه المكالمة من ساعة حطيت لكم إياها بداية المقطع، الحين بعرض لكم إياها مرة ثانية، اسمعوها. 911, what's your emergency? Hey, hello, there's someone breaking in my house. Help me. What's the address you're at? No. Is your wife? No, I'm not getting in the car with you. No. What's the address? Get out, get out, get out. Help. What's the address you're at? Help, help. Right, somebody break my No. No, no. No. Hello? Help. Help. Ma'am, can you hear me? Help. What? We cut the recording off right there because in the next second, you could hear 5 gunshots ring out in succession. الشرطة حضرت بسرعة وتم الكشف عن هوية السارق، واللي هو طلع رجال 30 اسمه لويس. هل معقولة يكون روس هو اللي أرسل لويس عشان ينتقم له من بام؟ ما ندري. في الحقيقة هذا الشيء اللي كانت بام تبينا أن نفكر فيه ونظنه، لكنها هالمرة تركت ثغرة اكشفت كل شيء. اكتشفوا الشرطة أن لويس كان يعاني من تلف في الدماغ بسبب تعرضه لحادث سيارة، واكتشفوا بجيبه ورقة فيها السيناريو، يعني كلام يقرأ علشان يمثله. شنو مكتوب هالسيناريو؟ اقتحم بيت بام، اطلب منها تعطيك أموال روس، ثم قم بقتلها. كل هذا مقابل 10,000 دولار. بعد التحقيق اكتشفت الشرطة أن بام هي اللي خدعتها الرجال اللي هو لويس بحجة أنها تبي تسوي معاه مشهد تمثيلي، والرجال مسكين وتقريبا يعتبر غير واعي، ووافق على عرض بام وراح ضحية لخطتها الخبيثة. وهم اكتشفت الشرطة أن بام قبل ما تنفذ هالخطة حاولت أنها تخدع بنت بنفس الطريقة، وقالت بام حق هالبنت هذه أن أنا صحفية وأتعاون مع الشرطة وأحتاج منك أنك تكونين موجودة معاي بالبيت علشان أسوي تمثيلية أني أكلم من 911. كل هذا مقابل $1000، أني أعطيك $1000 بس أني أمثل أن أنت كأنك حرامية داشة بيتي وأنا كأني أكلم من 911 وأبلغهم. البنت وافقت، بعدين ترددت ورفضت لأنها لما سألت بام عن الإثبات أنها فعلا صحفية ما لقيت هالشيء، وبام تهربت. لذلك البنت هذه رفضت، وكل هالحدث هذا مصور بكاميرات المراقبة. تخيلوا. هني الشرطة ألقت القبض على بام، وأثناء التحقيق معاها طلبت بام إنها تروح دورة المياه، ومجرد دخولها لدورة المياه حاولت إنها تنتحر وجرحت رقبتها بقلم. About 5 minutes pass when you can hear officers yelling. هني بام حست ان حقيقتها على وشك ان تظهر، وهذا فعلا اللي صار. بعد مراجعة قضية بيتسي مرة ثانية اكتشفوا الشرطة اشياء واجد. اول اكتشاف اكتشفوا بان بام ما عندها اصابة بالدماغ نهائيا، وانها دفعت لطبيبها عشان يكتب هذا التقرير انها مصابة بالدماغ بدون لا يفحصها. وكذلك الشرطة اكتشفوا بان بام تعرف القاضي معرفة شخصية اللي حكم على روس بالسجن المؤبد، ولهالسبب تم تجاهل الكثير من الادلة اللي كانت من صالح روس ضد بام. روس كان عنده حجة غياب وقت مقتل بيتسي، لكن بام ما كان عنده حجة غياب، وهي أصلاً آخر من شاف بيتسي حية، وكانت عارفة أن روس راح يكون بهذا الوقت عند أصدقائه فالبيت بيكون فاضي. لهالسبب استغلت هالفرصة وحاولت من البداية أنها تورطه وتسجنه، وكل هذا مقابل حصولها على أموال بيتسي. والدليل على ذلك أن حتى بعد وفاة بيتسي بنات بيتسي ما حصلوا ولا فلس من تأمين أمهم، وكانت بام تحتج بوفاة والدتها ان انا حزينه ومالي خلق لكم اصلا، فمن اطلع من هذه النفسيه السيئه راح افضلكم اعطيكم فلوسكم.
وهالشيء يدخلنا لقضية ثانية واللي هو وفاة والدة بام. والدة بام توفت بعد سقوطها من بلكونة بيتها، والطب الشرعي قرر ان سبب وفاتها اختلال في توازنها، وهذا الشيء اللي خلاها تطيح من بلكونتها، او احتمال انها انتحرت. السبب غير معروف، لان هم بعد بام كانت تعاني من الزهايمر، والغريب انه كان في 2 من قضبان البلكونة مكسورين، وبحسب كلام الشرطة قالوا انه من الصعب جدا بل من المستحيل على مرة كبيرة بالسن بعمر بام ان تكسر هذه القضبان بنفسها. وتوقعوا منو اخر شخص شاف بام حية بالضبط مثل ما انتم قاعد تفكرون؟ بام بعد وفاة والدتها ورثت $100,000. وهني نتذكر مقولتها اللي قالتها: لو كنت احتاج المال كان قتلت زوجي او قتلت امي، اثنينهم اغنياء. وهذا اللي صار، بس للاسف الشرطة ما قدرت تثبت عليها جريمة قتل والدتها بسبب قلة الأدلة، لكن الشرطة قدروا انهم يستنتجون هالشيء، خصوصا بعد ما اثبتوا عليها تهمة قتل بيتسي. بام ورثت $100,000 من امها، وربحت من بيتسي $150,000، وكانت تتمتع بهالاموال حرة خارج السجن بعد ما اقتلت شخصين وسجنت شخص ظلم اللي هو روس. واخيرا في يونيو من سنة 2019 تمت إدانة بام بتهمة القتل من الدرجة الأولى بعد قضية حيرت الشرطة لمدة 8 سنوات، وتم الحكم عليها بالسجن المؤبد. بام اقتلت امها وصديقتها المقربة بيتسي والمسكين لويس، وخلت رجال بريء يقضي 4 سنوات من حياته بالسجن يتعاقب على تهمة ما سواها. كل هذا علشان المال. الطمع والجشع حول بام من إنسانة إلى شيطانة، وفي النهاية خذت العدالة مجراها وانتهى فيها الحال بالسجن المؤبد. وهذا كان حل قضية بيتسي، وصراحة من أكثر القصص معقدة، وحيل قاعد تذكرني بقصة بيت، تذكرونه؟ لما كاثرين انتحرت وبلت بيت انه هو قاتلها، هذه قاعد تذكرني فيها بالضبط. بس هذه بام عايشه وخذت الفلوس وعاشت، وبلت روس ببلوه هو ما سواها. فبس ولهني وصلنا نهايه قصه اليوم. اتمنى عجبتكم، ما عجبتكم لانها جريمه او في ناس ماتوا بالقصه، اتمنى عجبتكم ان الاحداث شلون معقده وشلون انحلت. فاحب اقرا كل ارائكم تحت بالكومنت سكشن، وهم بعد ابي اسالكم عن الانترو، ايش رايكم بالانترو اللي حطيته؟ اتمنى عجبكم، حيل قاعد اشتغل على اشياء جديده. ولا تنسون تشاركون بالمسابقة على هالبوست هذا من شلي 3 أشخاص ما يكونوا مشاهير، وتكونوا مسوي لي فولو على حسابي بالانستغرام. فبس ويعطيكم ألف عافية والجاي أحسن.